اهلين وسهلين ومرحبتين، واش مدايرين فيها حبيباتي؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كان بخير وعلى خير، دائما هانين وغانين ودائما دياركم مليانين بكل خير. واش مدايرين فيها؟ واش مع الصحة؟ واش مع الدنيا؟ انا راني بخير وفي نعمه. صباح الخير، واللي شافتني في العشية مساء الخير. اليوم رايحة نبارطاجي معاكم روتيني الصباحي اليومي بعد الحاحكم عليا، ولو اني حلفت على هذا النوع من الفيديوهات، ولكن نتوما الحيتوا عليا ولينا في الروتينات، صنعتينا شوية روتينات. هاني وليت لكم درت لكم يعني روتين خفيف ظريف على صباح ربي. كما شفتوني نضت الصباح فطرت كامل وحليت طول الطياق. اول حاجة نبدا بها نحل الطياق ونبدا نفرز في هذا الصالون، دائما مروي دائما مروي، دائما سافروا على عافروا. وش نقول لكم، كيما ندير معاه يتربى لي، puisque حنايا قعدتنا كامل هنايا كما تشوفوا. القرعة في الارض كيما شربنا البارح في الليل ورحنا رقدنا وخليناها هكاك. نتوما تاني دياركم هكا، حطوا لي في التعليقات لكن نتوما تاني دياركم يصبحوا كيما داري. هذه هي دار الاولاد. ومن بعد وليت مسحت الغبرة تاعي وحطيت كل حاجة في بلاصتها. هاكم تعرفوا، اي ام تصبح الصباح عقاب دارها. ربي يقدرنا ان شاء الله وربي يعطينا صحتنا باش نقدروا نقيموا وليداتنا. مسحت غبرتي كاملة كما راكم قاعدين تشوفوا، لعبت على الدنيا كاملة. هي الغبرة يقولوا تتمسح كل يوم، بصح انا نديرها نهار على نهار، يومين بنهار. راكم تعرفوا انايا ومقدوري، انا وش يقدرني ربي ندير. مسحت غبرتي تشوفوا في الخزانة شوية مرويه، فرستها الساعة ومن بعد وليت هكا لعبت على الغبرة وكامله، ما عنديش بزاف غبرة. l'essentiel من بعد ما مسحت الغبرة وكامل وليت جبت l'aspirateur وبديت نسبيري في داري. راكم تعرفوا الدار دائما مليانة غبرة. هاد الخزانة فسدت لي البنات عام الاول لا كانت شفاو عليها. شريت هادوك الشمعات تاع اللي يقتلوا المشويشه. فولدي حطها طول، حط الشمعة هكاك فوق الخزانة وانا ما تولهت لهاش، تحرقت لي الخزانة تاعي. لعبت تاني على les fauteuils تاعي، راكم تشوفوا دائما نمسح لهم غبرتهم puisque بوي تمتم يتوسخوا. ووليت جبت l'aspirateur كما قلت لكم ودورتها على دنيتي كاملة. ما قلت لكم في ال live اللي فات، حبيت باش ندير واش اسمه، نبدل الصالون تاعي، يعني التفريشه تاعو كامل. même زربيه حابة نبدلها، هاد زربيه كبيرة بزاف بزاف، تتوسخ تمتم باش تمتم تحكم لي لوسخ. فحابه نبدل التبديله كاملة، سواء تفريشه ولا زربيه، باش هكا نبدلو شوية. هذاك هو نضرب غسله للزربيه والله راهي في حاله. l'essentiel من بعد ما كملت الشغل تاع الصالون وحطيت كل حاجة في بلايصتها، هام الدراهم طايشين في الارض. اختي كثروا عليا الدراهم، ربي كثرهم علينا من كثرتهم عادوا طايشين في الارض. وليت تاني عقبت l'aspirateur على الكوزينة وعلى l'entrée، ووليت لعبت لعيبة خفيفة برك هكا بالنشافه، puisque الارض راهي نظيفة كما راكم قاعدين تشوفوا فيها. شوية برك تاع دقداق في الارض، راكم تعرفوا الاولاد ياكلوا الخبز، ياكلوا الكاطو، ياكلوا ويمشيو، يديروا لكم الفتات في الارض. وليت قلت لكم دورت عليها l'aspirateur شوية ولعبت لعيبة خفيفة بالنشافه برك حاشاكم. ومن بعد وليت طول رحت درت غدايا ساهل ماهل. اليوم السبت الولاد يقراو غير نص نهار. بالنسبة لولدي الصغير سبت وحد ما يقراش. ها الصالون تاعي كيفاش عدلته كامل، فرستو كل حاجة في بلايصتها. دركا نروح ندير شوية تاع مالوف نسمعو. نحب كي نعود قاعدة نخدم الصباح، يا نحط قران ولا نحط هكا المالوف، تلقاوني نسمعو، يركحني هكا. نخدم بنفحه في الدار يا اختي، نخدم بنفحة. حطيت شوية تاع مالوف راني نسمع ونخدم. اختي لازمني ندندن انا تاني. الكوزينة تاعي الماعنات غسلتهم في الليل، يعني الصباح غسلت غير الماعن تاع القهوة برك، هذا مكان. هاكم تشوفوا ال potager راهو نظيف وكامل الحمد لله. كي تغسلي المعنات في الليل ولا غير تصبح الدنيا مضيفه. ومن بعد رحت طول درت غدايا رايحة ندير لهم pasta al tonno. كنتو طلبتوها مني كامل. جبت الماء حطيته يغلي هو الاول، من بعد ما غلى لي حطيت المقارونه، ومن جهة ثانية رايحة نحط الزيت يسخن لي في le temps اللي تبدا تتشرشم فيه المقارونه. حنا نقولوا نشرشمو ماشي نغليه. رايحة نشرشم شوية مقارونه، حطيت لها شوية ملح، الزيت حطيته يسخن. من بعد ما سخن لي جبت 3 سنات تاع توم، ما يكونوا كبار ما يكونوا صغار، متوسطين برك، ونشقفهم كيما راكم قاعدين تشوفوا فيا، نشقفهم بالموس كيما هكا، ونحطهم في هذاك الزيت يتقلاو لي. من بعد ما يتقلاو لي يديو اللون الاصفر، نولي نحيهم من هذاك الزيت. بطبيعة الحال نبقى ندور فيهم حتى يطرقوا لي البنه تاع الثوم في هذاك الزيت. وهذا الثوم رايحين نحيوه، ما نخليوهش هكا. حبيتي ترابيه رابية، بصح انا نقترح عليك حبيبتي حاولي انك تقليه كيما هكا حبيبات، ومن بعد كي يتقلاو لك هذوك الحبيبات يعني يديو اللون الاصفر يطيبوا لك، نحيهم كيما رايحة انايا نحيهم حطيهم هكا à part. ومن بعد ولي جيبي la sauce tomate، ها هي جيبي la sauce tomate تاعك وحطيها في المقله اللي رايحة ديري فيها. انا درت فيه هذا الطاجين، نحط عليها شوية تاع فلفل الكحل، شوية ملح، وشوية تاع ريحان، puisque هنايا طالعين يستخدموا الريحان في البيتزا تاعهم. نحط الفلفل الكحل، الملح بطبيعة الحال، ونخلي la sauce tomate تاعي طيب لي. اذا ما عندكش la sauce tomate راكي تعرفي، رابي شوية طماطم وديري لها شوية طماطم مركزه وحطيها دير لك تطيب لك مع فنيجل تاع ما، تجيك ما شاء الله فنجان ونص هكاك تاع ما، تجيك واحد la sauce tomate هايلة. هنا من بعد ما تغلي لي الباستا تاعي، من بعد ما تتشرشم لي شوية تبدا تتشرشم، نهز 2 مغارف سكو تاع الماء تاع المقارونه، راكم شفتوني، نهز 2 مغارف ونحطهم على هذيك la sauce tomate تاعي ونخليها طيب لي مليح مليح حتى نسناها حتى طيب تبدا تنشف وندوقها نلقاها طابت، نولي نحي هذاك الريحان منها. ما عندكش ريحان c'est pas la peine، ما تقلقيش روحك، ديريها بلا ريحان. ونجيب ال thon تاعي، انا جبت هنايا زوج بطاط تاع thon، thon بالزيت l'essentiel، ونحطهم على هذيك الطماطم، نخليه يغلي غليه زوج ونطفي عليه، ونروح نصفي المقارونه تاعي. من بعد ما طابت لي، انايا هنايا رايحة نطيبها sotto dente كما نقولوها اطلاين، sotto dente ماهيش sotto dente، يعني معناتها ما تكونش طايبه خلاص وما تكونش خضرة خلاص، تكون متوسطه برك. من بعد نجيب هذيك la sauce ونحطها على المقارونه تاعي ونخلطها كامل كيما هكا كيما راكم قاعدين تشوفوا، ومن بعد نحطها في الصحن ونقدمها سهلة ماهله. هذه هي pasta al tonno، طلبتوها مني بزاف، هاني درتها لكم اليوم. تجي هايلة حبيباتي، تجي بنينه تسخف تسخف، تجي روعه. نجيبها ونحطها في الصحن تاعي كما راكم قاعدين تشوفوا، ونحط عليها شوية formaggio parmigiano ونقدمها وناكلوها. الله الله كما راكم قاعدين تشوفوا، تتقدم مع هاد النوعية تاع ال fromage، formaggio parmigiano، تجي بنينه، تجي ما شاء الله بالصحة والراحة. انا هنايا نكون وصلت الى نهاية الفيديو، ما بقى لي غير نقول لكم خليت لكم الخير وبقاو على خير، ونتلاقاو في ساعة الخير ان شاء الله. مع السلامة.